كل الحق علي اللي طاوعتهم. شو في داعي سكر محلي وروح اشتغل بشغلة ما بفهم فيها؟ قال satellite قال. منيح اللي انقضت بقتله، وإلا كانت أكبر من هيك بكتير. فعلا صدق المثل اللي بيقول يلي بيغير كاره بيقل مقداره. صباح الخير معلم طيفور. الله لا يصبحكم بالخير انتوا الاثنين، شو جابكم لهون؟ انا طيفور لل satellite. ما انت بتفهم بالساتلايتات، عامل حالك ما هيك؟ الله لا يوفقك. طبعا بفهم يا معلمي، بعدين انت شفت شلون اشتغل ال satellite عند زبون؟ اشتغل ولا ما اشتغل؟ طبعا اشتغل عند صاحب البيت، بس انقطع عند الجيران كلهم. شو دخلنا نحن اذا الجيران مركبين ساتلايتهم على قمر عاطل؟ اسمع انت وياه ولا، انا طيفور للميكانيك وبس، فهمان؟ مو ساتلايتات انا للطيفورات تبع ال satellite، فهمت؟ مفهوم معلم مفهوم، انت طيفور البواجي والرفاريف والبسطونات. ها؟ هلا حكيت الصدق. شوفوا معلمي، امبارح وانا نايم خطرت لي شغله كتير منيحه، مربحه مضمون 100% وفيها مكسب كتير منيح. روح اشتغلها لحالك، ما بدي اشوفكم هون منوب، روح انت الثاني الحقه. ليش انا شو دخلني فيه لحتى الحقه؟ يعني انت انظم منه؟ ايه روح من وشي روح. طول بالك معلم طيفور، لا تضرب، رايحين مثل ما بدك، نحن بس انا بدي فهمك شغله قبل ما اروح، بالنسبه لطنط ام زكي رايح لعندها فورا انا مشان تسحب منك المصاري. تعال قل لك انت الثاني، لك صدقت عم بمزح معك. هات لشوف، احكي لي على رواق شو في براسك، قول. إيه هلا هيك اختلف الحكي. زكية تعال. مرحبا معلم طيفور. اهلين حبيبي اهلين. سبحان من غير الاحوال. زكية فوت ساوي لنا كاسة شاي، خلينا نمخمخ على رواق انا من عيوني التنتين. روح. بقى معلم طيفور، انت بتعرف يعني شغلة ال service بتكسب ذهب، ولو ما بتكسب ذهب ما كانت الناس باعت بيوتها وذهباتها ورهنت ارضها وتغربت مشان تشتري service. ليكو انت شايف على كل خط في اكثر من 1000 service، والركاب على فمين يشيل يا اخي. بعدين انت الله عطاك من حيث انا ادري وانت تدري، واللي ببالي بالك لا يدري. بقى وافق احسن ما خليه يدري. ها؟ موافق ولا يدري. هلا انتوا عمين عم تحكوا؟ عن بدري. او معلم طيفور، طالما انت معك شهادة سواقة وزكي معه شهادة، نحن بنشتري سيرفيسين وكل واحد منكم بيسوق service. ايه وانت شو بدك تشتغل؟ انت روح اعمل شاي، روح. انا ما معي شهادة سواقة، بشتغل معاون مع المعلم طيفور. حاضر. برافو عليك، هيك بتريحني من لم الاجرة من الركاب. عليك نور، انت بس عليك تقعد ورا الدركسيون وانا بلم الاجرة. بتعرف درويش، اضرب الحديد هو وحامي، امشي لعند صاحبك هذا اللي عنده سرفيسات، خلينا ننقي لنا شيء اثنين جداد ونشتغل عليهم. يلا تهون. روح. طفيت القوة. وينه زكي؟ زكية؟ صحيح هذا عم يساوي شاي جوا. ايه روح ارفع الغلاء ونادي له، روح. يلا يلا يلا. ها اجت القوة. تجيك موجة جمرة قبتك، وينك انت؟ عم نستناك برا، سكرنا الغلاء، طفي هالبابور ومشي خلصني اياه. لك يلا خلصني، المعلم طيفور عم يستنانا، بدنا نروح نشتري السرافيس، روح. مثل ما فهمتكم يا شباب، السواقة فن وأخلاق وذوق. نعم. الحمار ما بيوقع بالجورة مرتين. الحكي لك زكي عم تسمع؟ لا فسرت، هو عم بيقول حمار. اسكت اسكت، حكي لكم انتوا اثنين، انتوا اثنين سامعين؟ بكفي الصواب يلي اكلناه بهي تبع الساتلايت، ما بيصير تفرد لحالك بقى. نعم. انت بتركب الميكرو تبعك وبتمشي ورانا، وين ما بنروح قفانا، لا بتروح يمين ولا بتروح يسار. مو بغير اتجاه يعني؟ لا لا خلص مفهومة مفهومة. اسمع، وانت الثاني بتضل معي وعينك عليه، فهمان؟ فهمان. يلا اطلعوا على مكرياتكم وقولوا يا قاصد يا كريم. يا قاصد يا كريم. روح يلا يلا. معلمية. خير شبك؟ زكي ماله ورانا. شو هالحكي؟ بلشنا هلا يخالف التعليمات من اولها. وينه هذا؟ انا خايف عليه يا معلمي، هذا ما بيعرف يسوق. لك شلون ما بيعرف يسوق؟ ما قلت لي معه شهادة؟ يا اخي قلت لك معه شهادة، بس ما قلت لك انه اخذها بالواسطة. ولا شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ بدنا ننتظر، اذا ما اجى بدنا نرد نروح ندور عليه. يا حبيبي والله اشتغلنا. صف لك صف. حلوة العطلة مشانه هي. شو بدي اعمل لك؟ انتم بتغلطوا وانا بتعا يا درويش صليح. اخي هذا ما بيتسلم ميكرو، عقله خفيف. لك اذا ما سلمناه ميكرو وشغلناه وين بدنا نروح من لسان امه؟ امه مزبوط، هي معك حق فيها، لانه هالرزق هذا كله من مصاري امه. اخلاص سيف ينشر رقبتك انت الثاني. شو حكينا؟ برعمكي برعمكي برعمكي، ملاحة ملاحة برعمكي. ولك على مين عم تنادي؟ ما في غير شجر هون. عم بعمل بروفا معلم، ما بدي اجربه لهون. برعمكي برعمكي ملاحة. زكاتك اعطيني 50 ورقة. نعم اخي. 50 ورقة دين، يعني بكره برجع لك اياها لحتى تعبي مازوتك. لا حول ولا قوة الا بالله. شرف سيدي، هي 50 ورقة، الله يسر لك امورك، خاطرك. لحظة، وين بدك تمنني بال 50 ورقة؟ وين حق البدون؟ okay، هات من ايدك تضرب انت واللي عطاك، روح من وشي ناقصني مجانين. شو صار معك درويش مطول؟ يلا خالص معلم، طلع انت طلع. يلا خفة. اخي وصلونا على الكراج وتعشدوا. لك اخي انت شو اللي مضايقك انت؟ اخي يا وصلنا على الكراج يا ما عطنا مصرياتنا. لك شو مصرياتنا؟ شرف اخي اطلع خلصنا، روح حرك معلم طيفور، روح يلا زكي جاي بحالك. مرحبا مليحة، مرحبا مليحة، مرحبا مليحة، مليحة مليحة، مرحبا برامكي واحد برامكي، يلا ماشيين يا شباب برامكي، يلا ماشيين واحد برامكي برامكي برامكي. لك اخي ما تمشي، هاي الركاب كاملة، شو عم تستنوا؟ برامكي واحد يا شباب. معك حق عمي، يلا يا درويش. نعم معلم. يلا عبينا عمي خلينا نمشي. طول بالك يا معلمي، خلينا ناخذنا راكبين زيادة. لك اخي ما في محل، وين بدك تحطهم؟ اخي محل الضيق بيسع 1000 صديق، طول بالك انت الثاني. ليكو اجى الرزق. يا شباب لهون برامكي، يلا بدنا ثلاثة، حرك حرك يلا شرف، هاي الميكرو جاهز، طلعوا يلا. اخي وين نلحق؟ ما في محل. اخي دبروا حالكم، هلا بيفضل ركاب على الطريق تطلعوا، يلا روح. يا اخي ما اختلفنا، بس وين نلحق؟ لك اخي دبر، اقعد على ركبته خلصني، هلا جاي تجادلني، يلا روح معلم حرك. برامكي برامكي واحد برامكي، مشينا واحد برامكي. يلا معلم طيفور، يلا حرك لك ليكو. يا ويلي اخذهم اخذهم للركاب. طول بالك انت الثاني، ما بصير هيك، افتح زمورك وقطع عنه يا اخي. نلحق غيره حتى نلحقه، ما خلالنا ولا راكب. ليكو ليكو ليكو، هي راكب نزلوا، يلا طلعوا طلعوا. تعال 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 شرف معلمين، ماشي شرف طلع. تريك اخي تريك، انا ماني طالع. لك شو مالك طالع؟ شو عم تعمل هون لك؟ انا اذا مالك طالع قلت لك ما انا طالع، انا عم استنى واحد هون، ماني طالع. عم تستنى هون واحد؟ وينه؟ ماني شايفه هذا اللي عم تستناه. إيه لا بيظهر انك ما رح تفهم، روح قبل ما اعمل لك اللازم. ها إيه بدك تطلع غصب عنك لانك عم تستنى ميكرو ثاني، بدك تطلع مع غيرنا. ما انا طالع. تعال شوف يا معلم، شوفي بدي يطلع بميكرو غير ميكرونا، شو رايك؟ ليش بقى غيرنا احسن منا يعني؟ انا حر. لك شو حرك عمي؟ حمله وطالعه، حمله. ما انا طالع. لك روح. لك يا ناس يا عالم، لك شو روح روح. برامكي برامكي برامكي، شرف لعندي يا سيد، عندي ماشي ماشي، انا ماشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شرف عمي شرف. معلم بدي اخذك طلب. اهلا وسهلا شرف. لك ما بدك تعرف شو الطلب؟ شو الطلب؟ كم سحرت بندوره، شوية خس، شوية بقدونس، وكم شوال بطاطا، شو قلت؟ لك على راسي شرف شرف. تفضل. يلا يا شباب اخر موقف، شربوا انزلوا يلا. ماشيين؟ يلا حرك يا عمي، يلا 5 سيارات على الراكب. شو هالمنطق الاعوج هي؟ ها طلعتوني غصب عني على الموقف وانا مواعد واحد، وهلا بتقولوا لي انزل؟ لك شو انتم مجانين؟ لك عمي لا تطوط بالحكي، لا تكبر كلام، فوق ما طلعناك ولقينا لك محل جاي تطوط كمان فوق راسي. كتر خيرك والله، كتر خيرك، عملت منيح كثير. لك حل عنا يا اتركنا خلينا نعرف نسترزق. طيب خذوني بطريقكم محل ما جبتوني. بدك تطلع اطلع، هات 5 ليرات وارجع معنا. امري لله، تفضل، وهي 5 ليرات، امري لله. اطلع. برامكي برامكي برامكي، يلا عمي معلم حرك. بنعبي النص الثاني على الطريق. يلا روح. براسك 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 هالفترة اللي انت ما فيك. براسك يلا ماشيين العب. شو بدنا نقعد بين الصحاحين؟ لك عمي اطلعوا دبروا حالكم احسن ما تنضغطوا 3 ساعات بالطريق. لك اخي ما في محل نقعد. لك اخي دبروا حالكم، دبروا حالكم، محل الضيق بيوسع 1000 صديق. اطلعوا اطلعوا يلا. لك اخي انا اخذتك طلب، لك كيف بدك تطلعوا؟ لك ليش هيك انت عيونك ضيقه ليش؟ لعمل هالقلة الذوق. لك انا الحق عليك، كان بدي اخذ بيك اب بس ما شفت شو بدي اسوي. خلص عمي يلا اتكلنا على الله. الله حيو، شرف معلم طيفور، هي غلت اليوم. اي والله معقولة هذا طالعنا اليوم؟ هي لسه الشمس ما غابت كمان. بتعرف درويش، هي الشغلة كثير منيحة مبين. لكن حتى تعرف انه درويش ما بيخطط لشغلة الا بتزبط تمام التمام. الا هي شغلة الستلايت اللي علقتني فيها ما حبيتها منوب. ايوه الله حيو ابو هيثم. الله حيي المعلم. معلمية؟ زكي مالي شايفه بالكراج. اكيد محمل ركاب وماشي، الله يسره. لكان يلا خلينا نلحق لنا شي نقلة تانية. استنى شوي هلا بيرجع على الكراج، استنى. هلا بدنا نقعد نستنى زكي. وينك يا زكي؟ ها ليكو ابن حلال شرف. اذكر الضيب وهي القضيب. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. هلا اتريك من ايدك واعطيني الغلة، هات لشوف. حاضر معلم. صرف هاي 5 ورقات وراح 250. شو هالحكي؟ 250 معلم، يعني عندك 150 غسيل ميكرو و100 حمام سوق. بالله شو؟ عرب لي اياها لشوف القصة. عرب لي اياها ولا عربها؟ خلاص انت احكي لشوف انت. هي معلم علقت عندي خناقة بالميكرو واشتغل سف البندورة على ابو الجناب، يعني اذا ماني اكل براسي اكل لي شي 10 زرار بندورة براسي، هذا وزرستين بقدونس وسليف خس غير الحباشات. رحت على حمام السوق تحممت وغسلت الميكرو وضليت جاي. الله لا يعطيك العافية. وباقي الغلة؟ على علمك معلم اليوم الدنيا اول شهر وكل العالم قابضه كله معه صحيح، يا 500 يا الافات، كل واحد يعطيني ما معي فراطه رجع له الا روح مسامح ما بدي. لك يا خسارة المعلم طيفور فيك، لك وين بدي ودي وشي قدام المعلم طيفور انا؟ لك خجلتني، نحن عم نلملم الزبونات من هون ومن هون من فوق الاساطيح، هذا غير المسبات اللي عم نسمعها، وانت عم تسامح الزباين، لك شو قصتك انت؟ لك يا ريتني بحياتي ما تعرفت عليك، لك يلا يلعن الساعة اللي تعرفت فيها عليك، لك اخ في الله يلعنك ويلعنه. ايه روح من وشي تطلع. على بالك على خلص بقى. خلص بقى. خلص بقى. واحد برامكي ماشي راكب، واحد برامكي ماشي يا بري، واحد ماشي، واحد برامكي، واحد برامكي ماشي راكب. زكي سوي حرك خلصني حاجة لعوني. الله يعينه اللي ما عنده ولا راكب، الله يعينه. زكي يتكلم ودرويش يتألم. راكب راكب. معلم شايفوا شلون عم يجاكرنا؟ انا ما عاد فيني اتحمله بنوبه. لك اتركه انت الثاني، الله يسره. اخر مرجوع مصاري لعنا، اتركه. مرجوع مصاري فهمناها انه قلنا، بس اما يجاكرني ما بسمح له بنوبه انا. اتركه اتركه، هلا بحكي معه انا. يا زكي احكي معه من هون. زكي تعال هون يا زكي، بدي اتفاهم انا وياك، تعال هون. ماني فاضي معلم، ماني فاضي، الشغل لفوق راسي. راكب ماشي ماشي. ولك تعال هون احسن ما شرشحك قدام العالم. حاضر حاضر معلم، زيتك زيتك. ما بدك تبطل مشاكل انت وياه ولا؟ معلمي انا عم عبي ركابي، يعني وين المشكلة؟ يلا يا اخونا المقلة تعبى، مشينا. روح تهون يلا. دعي لي معلم. موفق. ماشيين يا شباب. حدا اخذ المفاتيح من هون؟ لك شو بك زكي، ما تحرك، هيك اكتمل النصاب عندها. وشو استفدنا إذا اكتمل النصاب وما في مفاتيح؟ إذا هيك بسيطة زكي، يلا شرفوا شباب، الميكرو الثاني فاضي وفي مفاتيح كمان. لا ما حزرت، أصلا ما حدا غيرك أخذ المفتاح. لك ما معك مفاتيح وجاي تحكي كمان، يلا شرفوا شباب على الميكرو الثاني، زين؟ انزلوا يلا. لحظة، لا حدا ينزل، لا حدا ينزل. تعال تعال على الميكرو، تعال أخي، تعال تعال على الميكرو، تعال. لا حدا ينزل، لا حدا ينزل. هات مفاتيح، لا حرامي، هات مفاتيح. أنا حرامي يا أخروة. لك أنا أخروة. أنا بذبح هلا بعدين بلغ. لك ايدي. شو صار له؟ معلم طيفور. الله يوفقك. قتلتيه؟ بعد لك بعد. معلم طيفور، طيفور، بعد بعد. معلم طيفور، درويش مات معلم طيفور. لك قتلته، مات. وليه؟ يخرب بيتك، روح الهريبة تلتين مراجل. لك ليش هيك عملت يا ابو الدراويش؟ اكيد المعلم طيفور بيكون مات. لك اخي تاكد انه المعلم طيفور ما بيموت بهالسهوله، مثل القطاطا بسبع ارواح. لك شلون بسبع ارواح؟ انا شفته بعيني واقع على الارض وروحه عم تطلع. ما فيك تتاكد من هذا الشيء، اول شيء بدك تتاكد تماما انه طلعت روحه ولا ما طلعت. شلون بدي اتاكد اذا طلعت ولا ما طلعت؟ اخي بدنا ندور عليه، نشوف وين صارت اراضيه، عنا، عندكم، شي مستشفى، شي مخفى. شلون بدنا ندور عليه؟ اخي انت الحق البوم بدلك على الخراب، امشي لقلك. حريشك شو متردد؟ لا تعمل لي مشاكل، هذا التردد مو منيح من شانك. بعدين اوعك تحكي ولا كلمة الا كله بالبدوي، ها لا تفضحنا. حاضر. ايوه جاهز انت؟ جاهز. يلا. نسلم عليكم يا خالة. أهلين وسهلين. شلونك يا خالة؟ الحمد لله. أنا هو هان بيت الشيخ طيفور؟ ايه هون بيته. هان بيته، شفت يا قرايبي؟ عرفت العنوان أنا. مفتهم يا ولي. اي بالله عليك. خالتي، نقدر نقابل الشيخ طيفور؟ مو هون. هي شلون هالحكي؟ ما بيتفضل، ما بيشرفهم. والله انتم يا اهل الحضر مثل ما تقول ديانا حداد بالغناوه. طالب بالعدل لو شنت مظلوم، واظلم لو شنت ببرج عالي. هي صحيح؟ صحيح. وامسك بالغصن، هالغصن اللي بيه تمر بيدي ولحم البراري ما يشفيني. إذا كنت تملك القوة انسى عقلي، وإن كنت تملك المال انسى أهلي. قول هي هي هاي هي. أنا جوزي مو موجود وما بقدر فوتكم على البيت. بل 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 تقول جوزها، نحن نعرف الشيخ طيفور ما هو متجوز. الشيخ طيفور ما هو متجوز، تراه يضحك عليها واخذها على طمع. اي بالله على طمع. معناتها المعلم طيفور لساته بالمستشفى. مشي معي لقلك. لوين؟ على المستشفى. لوين؟ هلا بدي اسألك، هي اللي حكينا معها نحن مو امي؟ ايه امك، شلون ما عرفتها؟ لك شلون بدي اعرفها يا فهيم وانا متنكر؟ ما شاء الله عنك شو ذكي، لك ما غلط اللي سماك ذكي انت. لك بعدين هلا اللي محيرني شلون انتقل بيتنا لهون؟ بعرف بيتنا عربي وهنيك. ايه مزبوط صح، لازم احكي لك. انا بتتذكر وقت كنا انا وانت والمعلم طيفور قاعدين بالورشه؟ ايه. ايه ما قلت له انا ادري وانت تدري وذكي لا يدري؟ ايه. إيه هلا صار لازم تدري. امشي لاحكي لك، روح.